السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أخواتي في القناة. اليوم إن شاء الله راني راح ندير لكم وصفة فعالة لمكافحة السعال. واش نسحقوا علبة كما راكم تشوفوا ومن الأحسن نديروا علبة زجاجية، ما نستعملوش علبة بلاستيكية. الزجاج أحسن لأن الزجاج صحي. نستعمل بصلة، ماذا بيا تكون بصلة صغيرة، ما صبت هذه البصلة الكبيرة فقط، ماذا بيا نستعمل صغيرة. ونجيب ملعقة من السكر. يقول لك في قديم الزمان جاء الطاعون إلى مدينة، هذه المدينة اقتلها بأكملها إلا عائلة واحدة. هذه العائلة الواحدة كانت الأم تاعهم تظفر البصل وتحل البصلة، دائما تظفر البصل وتحل البصلة. هذيك البصلة واش كانت تدير؟ كانت تمتص كاع الميكروبات. اذا الطاعون قاس كاع العائلات الا ذيك العائله. البصل سيت ان انتيبيوتيك هو والثوم. شوفوا واش نديروا، نعاودوا نولوا الوصفه تاعنا كما قلت لكم. هاي ليكم قطعتوا نصف بصله هنا، ديت ماذا بينا احنا نستعملوا البصل الصغير. اذا نصف بصله هنايا درناها. واش نديروا عليها؟ نديروا ملعقه من السكر. هاي ليكم هاني دفقته هكذا. نقصي شويه حس، نقصي قلت لك نقصي شويه حس. يا وانا نهدر يا انتي خيري. اذا نديروا هنايا ملعقه تاع السكر، وباش ما تتاكسدش واش راح نديروا لها، نغطوها هكذا ونخلوها نديروها من الصباح لليل. في الليل راح تطلق السيرو، هذاك السيرو نشربوه وما نشربوه موراه والو. وهذه ان شاء الله تكون مفيده للسعال. ما تنسوناش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس. شوفوا صبعي ضربتو على جالكم، نورمالمون ديروا لايك في خاطر هذا الصباع مسكين اللي جرحتو على جالكم. كما نقول لكم اخواني الطلبه، هذه الظاهره واش يسموها انتقال الماء من الوسط الاقل تركيز الى الوسط الاقل تركيز. يعني السكر راه مركز، راح الماء اللي في البصل يخرج ليه، يعني نستخلصوا كامل خلاصه البصل. هذه هي. ما تنسوناش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس. نعاود لكم ليصلكم كل جديد. وحياة صبعي ديروا لنا لايك باش يوصل الى اكبر عدد من المشتركين. واش الملاحظه عليه اللي راح نزيدها لكم؟ اننا نقصوا الادويه لو ماكسيموم. ماذا بيا حاجه نقدر نعالجها بماده طبيعيه، نستعمل الماده الطبيعيه. البصل ماهوش راح يضرني، البصل انا نديرو في المأكولات تاعنا. كما يقولوا المثل تاعنا، القدره بلا بصل كيما المراه بلا عقل. ها والله هذه هي. إذن لما لديه من أهمية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.